ما يعرفوش bien. C'est un excellent joueur au milieu. Il a joué la dernière saison. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est un excellent joueur au milieu. Il a joué la dernière saison. C'est pas grave, c'est pas grave. هادي قالت لهم اسكتوا كاع، partagez الفيديو maximum. الميضة ما يعرفش بومشرة كارثة. ديروا لنا like الفيديو، abonnez في القناة، لكم حرية التعبير. صحفي وجه سؤال لمدرب شبيبة القبائل عن اللاعب بومشرة، والبرتغالي يرد من هذا بومشرة لا أعرفه. هادي قالت لهم اسكتوا، لكم التعليق لكم التعليق. وهذه لخصت كلش واش قاعد يحدث في شبيبة القبائل. سلام خاوتي.